عمل كبير، فاستفدنا من وجود موانئ مستعدة أن تستوعب الحركة اللي صارت في الملاحة. ننتقل إلى أعمالكم في إفريقيا سيد سلطان. كان لديكم مؤخرا اتفاقية لتطوير منطقة حرة في أرض الصومال، وبالإضافة إلى أعمالكم السابقة منذ أكثر من عام في ميناء بربرة أيضا، ومن ثم الآن صدر قرار من البرلمان الصومالي بحظر على أعمال بشكل عام. هل هناك أي أثر لهذا قرار البرلمان الصومالي على أعمالكم إن كان من ميناء بربرة أو بالنسبة لتطوير المنطقة الحرة هناك؟ هل هناك أي أثر؟ أبدا، يعني نحن لا يعني الواقع ما يصدر من مقديشو، لأن أرض الصومال جمهورية ذات حكم ذاتي وتمارس سلطاتها في بلدها في منطقتها. والواقع نحن ليس أول ناس يعني فيهم وقعوا اتفاقيات كثيرة مع كثير من الدول ومع شركات تعمل ومقتنعة بقدرة أرض الصومال أنها تفي بالتزامها. وحتى بعد القرار اللي ما لم حق فيه مقديشو، أصدر برلمان أرض الصومال شجب لهذا القرار اللي صار من عندهم، وأعلن أنه ملتزم بالاتفاقية الثلاثية بين أرض الصومال، بين موني دبي، وبين جمهورية اثيوبيا. وحتى اثيوبيا أعلنت التزامها بهذا الاستثمار في هذا الميناء. فنحن كثلاثة شغالين ونعمل، وقريبا بيجي العمل في الميناء، ولن يؤخرنا طبعا ما يحدث في جمهورية الصومال. بالنسبة نبقى في إفريقيا وجيبوتي، طبعا نحن نعرف ماذا حدث الآن بجيبوتي، وأنتم توجهتم إلى المحاكم الدولية بخصوص ميناء دورالي في جيبوتي. هل هناك أي تطورات بخصوص أن الآن النزاع القانوني في المحاكم ومحكمة لندن تحديدا، وكم المدة التي تتوقعون أن تطول بها هذا إذا جاز التعبير أن نسميه النزاع القانوني مع حكومة جيبوتي؟ الموضوع طبعا في التحكيم حاليا. القرار اللي اتخذته الحكومة الجيبوتية يعني قرار خاطئ وغير قانوني، وللأسف نحن تأثيرنا قليل في جيبوتي علينا، ولكن أنا أعتقد أن كأفريقيا ودول أفريقية بتتأثر بشكل سلبي، لأن لأول مرة دولة تصدر مرسوم يلغي اتفاقياتها السابقة. والغريبة طبعا أنهم حاولوا يلغوا الاتفاق قانونيا، وراحوا إلى محكمة التحكيم الدولي في بريطانيا في 2012، وظلت قضية من 2012 إلى 2017. صدر القرار في فبراير ببطلان دعواهم وعدم أحقيتهم في مخالفة الاتفاقية اللي هي موافق عليها البرلمان. وطبعا في النهاية أصدروا مرسوم جديد يبيح لهم تغيير الاتفاقيات اللي وقعوها وبنوا عليها طبعا قدرتهم. طبعا هذا شيء خطير وبيضر افريقيا. النتيجه طبعا بتكون ان الاستثمار في افريقيا تمويله بيكون غالي، فالشركات اللي بتحتاج تمويل بتحصل صعوبه بسبب ما عمل جيبوتي. اما بالنسبه لنا نحن فنحن نترك الموضوع للتحكيم نفس